شنو اذني؟ هذا اخويا دجاج ماي هلا ملح. زرقي. ذاك قار ذاك؟ لا هذول بيايض، خلينا للريوق ذولي. يحب الشوي. اي هاي شهرمانه. هذني لقيناهن مكان بس وازونا جماعه عليين، هن طبعا 15 وحده. فهنا الاستاذ الكبير رماي احمد اللي هو المصور احمد الخزاعي قتل 8، وانا حضرت قتلت 2، قتلت هاي الشهرمانه. اي وهسه الساعه ب 12 راح نصلي ونرجع للبيت. خير من الله. يكافي ذا بالصبحيه هاي نعمه. اي احسن ما ترجع فارق. لا اخوي ايش بنا نرجع فارغ؟ شو بنادقنا ما شاء الله، مو البطه بعد لغيناها من البطه ستوقم وبيقار روسي. ما شاء نقتل الله. الطير على بعد. ما شاء الله. وعتاد كله مقنم. اي مضبوط. مضبوط. اخوي شهرنا زين ترى سده.